هل تذكرون أفلام ذا ماتريكس وإنسبشن؟ تعرفون أن هذه الأفلام تعتمد على أسئلة فلسفية رصينة طرحها فلاسفة من أكثر من 2000 عام. من أشهرهم كان سقراط اللي تساءل: هل نحن فعلا موجودين في الواقع ولا في عالم الأحلام؟ هل إحنا موجودين أصلا؟ هالأسئلة اللي تشبه أسئلة الأطفال كانت لها نتائج خطيرة، لأنك إذا كنت تريد تسأل نفسك أنا موجود في الواقع أم لا، لابد أن تسأل أولا: من أنا؟